مساء الخير، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. تشربون وياي قهوة؟ هاي مو قهوة، نوع من انواع الجيلي يسموه الجيلي الياباني. تعالوا وياي خلينا نسويها وراح يحبوها عشاق القهوة. اذا اول مرة تشوفوني، اني بهار الساهر. نبدي بطريقة العمل: قهوة سريعة الذوبان، سكر بني، وجيلي شفاف اللي يكون بدون نكهة وبدون لون، ونضيف لهم مي حار ونخلط المكونات كلها سوا. طبعا المقادير كلش سهلة وبسيطة وقليلة، وكلها موجودة بصندوق الوصف بالتفاصيل. وآخر شي أضيف شوية مي باردة، وبعدين أفرغ الجلو بكاسات القهوة أو بالكوابة اللي يعجبكم. بعدين أخليها شوية تبرد وأدخلها للثلاجة لحد ما تجمد. وهذا الجلي بعد ما جمد. وهنا أنا خلطت شوية كريمة ويا كراميل وأضيفهم على الجلو. أكلت واحدة ما تحملت. هسه أحلى فقرة من أجي أكسر الجلي ويتداخل ويا الكريمة، تصير عبالك مكعبات قهوة مثلجة ويا الحليب. طبعا تشوفوني ساعة أقول جلي ساعة جلو، لأنه إحنا بالعراقي نسميها جلي. فمن اجيت الأردن أقول لهم أريد آكل جلي، يظلون صافنين شنو تاكل جلي، لأن هم عندهم الجلي هو غسل الصحون، يسموها جلي الصحون. فبعدين افتهموا انه بالعراقي نقول جلي. انتو بدولتكم شو تسموها؟ كتبولي بالتعليقات. شوفوا هذا شكلها بعد ما كسرتها، حلو مو شكلها؟ هنا أنا أوضح كأنه آيس كريم. جربوها كلش كلش طيبة ووصفة غريبة، وخاصة لعشاق القهوة راح يحبوها كلش هواية. فإن شاء الله تجربوها وتعجبكم. وبالنهاية لا تنسون الاشتراك بالقناة و like و share للفيديو. أشوفكم بوصفات ثانية. bye bye.